السلام عليكم مشاهدينا، كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي بخير؟ نتمنى الله كلشي يكون بخير. كما كتشوفوا، المحتوى ديالنا كالتالي: الصناعة التقليدية من جميع الطرف. اللي بغات تتعلم ولا اللي بغات تعرف شي حاجة على الصناعة التقليدية نوريوها، مرحبا والف مرحبا. وكنتمنى من الله كلشي يكون بخير. واش غادي نقول لكم؟ ما غاديش نقول لكم حنايا شنو كنديرو، نتوما كتشوفوا كلشي على عينيكم. اللي بغى شي حاجة ولا شي لعيبه، مرحبا والف مرحبا، نساعدوا معاهم، حيت بغينا نهضروا على هاد الصناعة التقليديه. شفنا كاع جميع المحتويات ما كيعطيوهاش اهميه، ما كتعطيوهاش واحد الاهمية اللي كبيره. حنا بغينا كصنايعيه وبغينا نزيدوا بهاد الخدمة لقدام، بهاد الصناعة التقليدية لقدام، حيت بزاف ديال كيدور في السوشيال ميديا، لا هذه مغربيه، لا هذه جزائريه. 100% مغربية بدون نقاش. وحنا كما كتشوفونا، الحمد لله حنا خدامين، كنتمنوا من الله كلشي يكون بخير. تفاعلوا معنا الا جات على خاطركم، فضلا وليس امرا، نزيدوا بهاد القناة لقدام ونزيدوا بهاد الصناعة التقليدية لقدام بجوج، باش ما نكونوش منحيزين لطرف واحد. وبالنسبة للمحتوى ديالنا كالتالي: اللي بغى تتعلم ولا شي لعيبه، ماشي مشكل، غادي نبداو نبقاو نلوحوا فيديوهات ديال التعلم، كيفاش تتعلم الصناعة التقليدية من A à Z. غنبداو معكم من الاول حتى للتالي. وبالنسبة للموديلات، ان شاء الله غادي نبداو في البدايه، ان شاء الله غادي نبداو نلوحوا من اخر موديلات اللي كاينين بالنسبة للقفطان، بالنسبة للبسه. الجلابة. اخر جلابه. بالنسبة لاخر موديل ما كاين، غادي نبداو نلوحو لكم في هذه القناه. اللي بغات شي حاجة ولا اللي عجبها شي حاجه، تواصل معنا على الرقم ديال الواتساب. تفاعلوا معنا الا جات على خاطركم، وشكرا.